مرحبا، كيف كنا احنا متابعين فيديو جديد على قناتي. انا بدر. فيديو اليوم كثير حلو كثير مختلف. فكرة الفيديو رح تكون انواع سناكات اول مرة بجربها بحياتي، اول مرة رح اجربها، اول مرة رح ادوقها، وفي منها جديدة وفي منها قديمة، فرح نقيمهم من 0 لل10 ونعطيهم تقييم. فرح نجرب، عندي كثير انواع سناكات مثل الشيبس، مثل الكرواسون، يعني انا كثير هدول مالي ضايقون، وراح ندوقهم مع بعض. وصدقوني قسما بالله مالي اكل، مالي ضايقون، او ممكن ضايقون بس من زمان كثير نسيان طعمتهم. فرح نرجع نجربهم ونقيمهم من 10. فقبل ما نبلش لا تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس، تضيفونا حساباتي انستغرام تيك توك رح تلاقوهم بالشاشة، بتلاقوهم بالوصف. انا بحبكم كثير كثير كثير، وما تنسوا الصلاة على سيدنا محمد. خلينا نبدا بالفيديو، let's go. okay حبايبي، وبدي اقول لكم رابط قناتي الثانية بتلاقوه بالوصف. فتحت قناة ثانية مخصصة لل gaming، فان شاء الله رح انزل لكم فيديوهات هيك عن بتخص ال gaming وما gaming، فرح احط لكم الرابط بالوصف وهذا اسمه. اشتركوا بالقناة لحتى نوصلها ل 20 متابع باسرع وقت. بحبكم كثير. هلا خلينا نبدا بالفيديو. فمعنا كثير اشياء، فاول شيء نبدا okay نبدا بهاي، نبدا بهاي. هاي كيك فور okay، هاي كيك تجي بالفريز. فهي شفتها جديدة، حبيت اجيبها ونجربها مع بعض. okay guys، ليك شكلها كيف cute وصغيرة هيك. فخلينا ندوقها. وليكو الكريمة اللي فوقها كتير طرية، والملمسها كتير هيك طري. Nice، طيبة. والنكهة اللي فيها كتير طيبة كتير perfect. بعطيها 9 من 10. ما حبيتها لانه فيها دبق كتير وسكر كتير، ف yes ما حبيتها بزيادة. okay هاي كمان مثلها بس غير لون وغير طعم. هاي بالشوكولاتة كمان بالفريز. خلينا ندوقها. يعني المشكلة هن دايبات، ليكوا كيف، بس يعني مش من كثرة الشوب دايبات. okay حبايبي، مثل ما شفتوا هذيك الطعمة بعطيها 4 من 10. ما هي طيبة كثير ابدا، ما هي طيبة. ف yes هاي كمان نفس الماركة بس غير اللون وبالبرتقال. فخلينا نجربها. طبعا الدنيا كثير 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 شوب. والله العظيم كثير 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 طيبة. بعطيها 10 من 10. أطيب من الفريز وأطيب من الشوكولاتة، بس كثير طيبة. فجاب علي أجرب هذا الشيك، هذا جديد طلعها، ورح نقيمه وندوق نقيمه بعض. ليك هو بالخضار، النكهة بالخضار. ريحته. okay خلينا ندوقه. ليك شكله هيك. اوه أعطيه 9 من 10. طيب يعني أقدر ما سيء، 9 من 10 عم جيد. okay نروح على بعده. فخلينا نجرب هاي، ليك قديش cute شكلها. ف خلينا نجربها. طبعا معي بورا كاميرا الجمهور، عم بيساعدوني. ليك على الكياتي. كتير سيئة، بايتة بايتة يعني بايتة كتير. بعطيها 2 من 10. كتير كتير ناشفة. هلا لا يغركم الشكل، الشكل cute بس الطعمة ابدا ما cute وابدا. okay ليكو جبت كتير من هدول الانواع. ليكو ازرق، اسود، احمر واحمر. خلينا نجرب الاسود، لا لا احمر. خلينا نجرب هاي مور، اسمها مور. 3 من 10. سيء كتير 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 كتير. نروح على اللي بعده. نحتار بين الزرقاء والسوداء. نجرب الزرقاء. طعمة البسكويت أكثر من طعمة الشوكولاتة، فما صار طيب كتير. أعطيها 5 من 10. okay ندوق الحمراء، من الحمراء للسوداء، الحمراء للسوداء، السوداء كمان نفس النوعية، نفس الماركة. هدول نفس الماركة. اوه شكلها قديش cute. ليكم شكلها طيبة، ان شاء الله يكون طعم مثل المنظر. طيبة لحد الآن، هي أطيب وحدة. بعطيها 7 من 10، لأنه ما هي كتير يعني، بس يعني very good. خلينا نروح على آخر وحدة من هالماركة. هي دايقة بس من زمان ما لي أكل منها، من زمان كثير. okay فهي ما هي طيب، طيب أكثر أكثر من الصفرة. بعطيها 9 من 10 لأنه أطيب وحدة لهلا. هذا الشيء غريب ما بعرف، فحابب أذوقه وأجربه. شفته هيك على بالمول، فحبيت أجيبه وأجربه. هو مو قديم، هو قديم وبشوفه كتير، بس ما لي فضول أذوقه، بس هلا صار عندي فضول. شيء ريحته هاي مثل راحة قطعة صغيرة. هيك هيك بدي شكلها وبطمن هيك. ما لها طعمة. واللي حاطين عليها طحين. وفي عنا دول الثنتين، هي وهي، لا هيك وهي. خلينا نجرب هي. okay. شكلها طيبة، شكلها طيبة. اوه. ليكو طابق الفوقاني شوكولا وتحته عسل وتحته شوكولا، كثير طيبة. بعطيها 10 على 10، كثير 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 طيبة والله قسما بالله، بتستحق ال 10 من 10. نجرب هاي، هاي شفتها هيك حبيت اجيبها. okay. ليك قد صغيرة يعني. okay بعطيها نار يعني في نشافة، بعطيها 5 من 10. okay خلينا نجرب هذا الشيبس او هذا، نجرب هذا الشيبس دوريتوس، مو دري، لا مو دوريتوس، شيبس شيبس. المهم اسمه كان انسى اسمه. اوه ريحته كتير طيبة، هيك على كبرها. كتير كتير طيب. بعطيه 10 من 10، كتير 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 طيب، وزيته ممتاز، والملح اللي فيه كمان كتير ممتاز، والبهارات اللي الحين بعطيه 10 من 10. okay هلا ممكن انتوا تستغربوا انه الواحد ما اكل كرواسون او ولا بحياته دايقة. هلا انا دايقة بس من زمان كتير، يعني كتير كتير من زمان، صار لي 10 سنين مالي اكل منها وحتى اكثر، يعني صار لي زمان كتير كتير مالي اكل كرواسون. okay ليك هيك بتجي مثل صابونه يعني. ابدا ما طيبين. اوف يعني ما طيبة كتير كتير، ما طيبة. بعطيه 2 من 10. هم ما فيها شيء محشي، هم زفرت كتير، فما ما ما حبيت. okay في عنا هاي تاكيز، تاكوز، تاكوز. يعني انا ما بعرف اقرا على السوا، بس يعني okay. هيك قديش مكبرة، بس يعني من الشوب دابت. okay خلينا ننزل هاي. اوه كثير طيبة قسم 10 من 10. كثير طيبة بس دايبة، بعطيها 9 من 10. حتى هلا لون ما دايبة كمان بعطيها 10 من 10، بس لأنه دايبة بعطيها 9 من 10. الصوج لا مني، الصوج من المول، لازم احطها بالبراد عشان تمسك. عبارة عنا هاي. في عنا بعد شغلات كثير cute، شغلتين بس. هاد نفس هذاك بس غير طعمه، هذاك أطيب. بعطيه 8 من 10. okay في عنا هاي اسمها jelly cup، يعني من وقت ما طلعت من سوريا ما دقتها بصراحة، يعني خلينا نجرب بالليمون. عندنا ثنتين بالفواكه وسعرها كتير يعني انه مقبول. okay خلينا ندوقها. راحت بسرعة. okay ما حسيتها طيبة، بعطيها 2 من 10. ايه okay طيبة، لا عادية، بعطيها كمان نفس التقييم. نسيت قد اعطيتها بس طيبة، يعني بعطيه 6 من 10. ولهون كون انتهى الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. نصهم مليانات، هاي وهي وهي وهاد والكرواسون وهي، يعني نصهم مليانات صفوا. الفيديو ان شاء الله يكون عجبكم. كان هيك فيديو خفيف خفيف بسيط عفوي. فهدول هن كانوا النكهات وهدول هن السناكات اللي انا شفتها نزلت جديد. فان شاء الله راح اسوي لكم جزء ثاني عن انواع السناكات او انواع المشروبات اللي نازله جديد. فاذا حبيتكم وصلت فيديو 15 like لحتى انزل لكم فيديو ثاني. كون حبيتوا وانبسطتوا فيه. اذا حبيتوه ما تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناه، تدفعوا زر الجرس، وتدفعوا حساباتي انستغرام تيك توك، رح تلاقوهم بالشاشه وتلاقوهم بالوصف. رابط قناتي الثانيه بتلاقوها هون، بتلاقوها بالوصف. وانا بحبكم كثير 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 كثير. انا بدر واشوفكم بالفيديو اللي جاي وبس، سلام.